Aymana El-Hanini du tronc commun. Je suis élève de Newton International School. Dans le cadre de la sensibilisation des élèves au danger de la triche, l'association marocaine pour l'excellence et la lutte contre l'abandon scolaire, en collaboration avec Newton International School, a organisé des débats, des ateliers, des activités. Parmi ces activités, on trouve l'atelier 1, agir de façon intègre, où on devait trouver la signification des images. Il y avait l'atelier 2, les décisions importantes ne tiennent pas au hasard. Et j'ai trouvé cette citation très importante. Ne prends jamais une décision permanente sur des sentiments temporaires. Puis il y avait l'atelier 3, trouver l'erreur, où il y avait des situations erronées où on devait trouver l'erreur. Puis il y avait associer le mot à la définition, il y avait des mots et leur définition, on devait les associer. Et enfin il y avait l'atelier 5, où il y avait un jeu questionnaire pour sensibiliser les élèves au danger de la triche et pour mettre en valeur le profil de l'apprenant du baccalauréat international que Newton International School adapte. Bonjour. Aujourd'hui les deux écoles ولاد مومن وشاكيب ارسنال شاركوا معنا في واحد لاكتيفيتي اللي كتكلم على الغش وحنايا كنبغيو نوصل لهم دي ميساج باش ما يبقاوش يغشوا خلال لي زيكزامان. وكان كما كتشوفوا معايا هنايا كاين في الطابلو دافيشاج كاينين بزاف ديال الحالات كاينين بزاف ديال لي زيستراسيون كيتكلموا على الغش. بحال هنايا كاين حالات الغش في امتحان شهاده البكالوريا وهنا واحد ايد كتقول لك لا للغش في الامتحانات. وكما كتشوفوا معايا هنايا الاسلام كيبين لنا بان ما خصناش نغشوا. في اطار الجمعيه ديال اميلاس قامت نيوتن زعما دارت واحد على ضد لا تريشري بما انها واحد الفينومين كيوقع عندنا ديما في المدارس. دونك حنا بغينا نحاربوا لا تريشري ومن لي زوبجيكتيف اللي درنا هو اننا سانسيبيليو يعني واحد العدد ديال التلاميذ كيتحاور ما بين زعما تقريبا 80 تلميذ هما من جوج ديال لي زيكول اذا هما جوج ديال زيكول ديال الدوله. الاولى هي عبد المؤمن والثانيه هي ارسنال. دونك هنايا بدينا اننا نسونسيبيليزيهم بواحد لي زاكتيفيتي كاين تقريبا حوالي 4 ديال لي زاكتيفيتي غادي نحاولوا فيهم اننا نبينوا زعما لي كوز ديال الغش و زعما لامباكت اللي كيوقع على الغش ملي شي واحد كيدير لا تريشري. دونك هنايا درنا لهم لي زاكتيفيتي كل واحد في دي طابل بحال هكا. حنا فرحانين بهذه الندوه اللي قامت بها جمعيه اميلاس واللي نظمتها في مدارس نيوتن واللي كانت حمله تحسيسيه بالنسبه للتلاميذ اللي باش يحاربوا الغش واللي كتخدم تحت شرف اللي نجح بشرف واستحقاق. شنو استفدتي؟ استفدت بمجموعه ديال الحوايج اللي كانت نبيله في حق التلاميذ استفدت باللي راه يعني كاين واحد الهدف من وراء هادشي انه التلاميذ غادي يتوقفوا من الغش و اتسيتيرا. عجبتني بزاف هذه الحمله التحسيسيه اللي كانت تحت عنوان لننجح بشرف واستحقاق اللي قامت هنا بمدرسه نيوتن العالميه. عجبتني بزاف وكانت مفيده لينا بزاف حيت درنا بزاف ديال لي زاكتيفيتي وراونا فيهم كيفاش نحاربوا الغش وكيفاش ننجحوا بنزاهه. قامت مؤسسه نيوتن العالميه بشراكه مع جمعيه اميلاس الجمعيه المغربيه للتفوق الدراسي ومحاربه الهدر المدرسي بتنظيم يوم دراسي للتحسيس بضروره محاربه الغش تحت عنوان لننجح بشرف واستحقاق. وتم استقبال تلاميذ مؤسسة ولاد مومن مع تلاميذ شاكيب ارسلان وكان يوما يعني مليئا بالمعرفة وتشارك المعلومات وتبادل المعارف. بصراحة مجموعة من الورشات تم إعدادها لهؤلاء التلاميذ وأظن بأن رسالة هذه الصبيحة قد وصلت بشكل جيد إلى جميع الحاضرين بالمؤسسة. أشكر مؤسسة نيوتن إضافة إلى الجمعية لإتاحة هذه الفرص إلى التلاميذ وأرجو يعني أن تكرر مثل هذه الأيام في فرص قادمة. Pour ceci, nous remercions chaleureusement l'association Amélas pour cette opportunité. Nous remercions aussi tous ceux qui
tous ceux qui ont contribué à la réussite de cette matinée. Et nous voudrons bien avoir d'autres ateliers, d'autres activités comme cette matinée. استفدت بزاف وعرفت بزاف المعلومات يعني والطرق وعرفت استفدت ان الطرق ديال الغش كاينين بزاف ديال الطرق وعرفت انه النجاح بنزاهه واستحقاق كيعاوني في المستقبل ديالي اكثر. نتمنى لكم التوفيق. شكرا. النصيحه اللي كنبغي نقول للتلاميذ هي انه الغش عنده بزاف ديال لي زامباكت اللي يمكن يوقعوا بحال دابا حنايا اللي مشينا تغشينا يمكن انه تنقص لنا النقطه عوض ما تزاد لينا باسكو حنايا ديما كنفكروا غير ان الغش غادي غير يزيد لنا النقطه عوض انه يقدر بعض المرات يهبط لينا. والغش هو يعني بحال ملي ما كتكونش عندي لا كونفيونس اون سوا. حنايا لا كونفيونس اون سوا هو اللي بغينا زعما تولي عند كاع هاد التلاميذ باش حيت ملي كتكون عندنا لا كونفيونس اون سوا نقدروا نخرجوا الحاجه. شنو داكشي عندك شمه؟ لا والو السيد. شنو داكشي عندك شمه؟ والله ما عنديش حاجه السيد. شو شبا؟ شنو داكشي عندك شمه؟ هاي عندي سونتر دابيل انا. لا السيد. لا عندي سونتر دابيل. والله ما عندك سونتر دابيل. عندي سونتر دابيل. والله كنت كنتسنط على الاخبار السيد. والله كنت كنتسنط على الاخبار السيد رانا هنا في موزمبيق. تفلى عليا. والله ما كنتفلى عليك السيد. بلا كتفلى عليا. والله ما كنتفلى عليك بالله السيد. شحال من سطر قلتي؟ شحال من انا بالرجوله السيد شي مالك؟ قلت شحال من سطر قلتي؟ 5 سطور السيد. تكذبش. والله شي 5 سطور ولا مع 4 ونص. تقول لي شحال من سطر قلتي ولا نعيط لك للبوليس. الله يحفظك الله يخليه في المدام ديالك السيد. بوليس. اجي السيد 20 سطر السيد. اسكت ما حشمشيش. ما حشمشيش. داك وجهك داك وجهك احنا تلاميذ الجدع مشترك من ثانوية نيوتن قررنا باش نديروا واحد المسرحية نحسسوا فيها بان الغش في الامتحانات راه ما عنده حتى شي جدوى. كنتمناو اننا نحاربوا الدائره اللي كتفشى في العالم في المغرب وفي العالم العربي بصفه عامه. هي سبب في داكشي علاش المجتمعات ديالنا كاع ما كتقدم وشكرا. شنو هادشي؟ شنو الفوضى اللي عندنا هنا في القسم هنايا؟ وتبغي تقول لي تشوف التقرير وتقول لي كيف صافي. أنا تلميذة بالسنة الأولى ثانوي، مثلت دورة المفتشة، حاولت نتقن الدور شوية. المهم نتمنى كل المسرحية تكون عجبت كل شيء. حاولت نأدي دور المفتشة اللي كتحاول تحيد الفوضى وتحيد لاطريش وتمنع على فخوض في القسم. المهم حاولنا ننجحوا بهذاك ونتمنى إن شاء الله يكون كل شيء مزيان.